درود مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله
اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. السلام عليك طه ورحمة الله وبركاته. آمنت بالله صدق الله